انت عايزه تعملي ايه يا حبيبتي؟ اديني ايه؟ حقن بطنك. تديني حقن في بطني؟ خلاص زني بس مش عايزه زني. الحقوني. اه خلاص غد غد يا جماعه الحقوني. خد حقنه اوجعتني يا جماعه. هتديني دواء؟ حرام عليكي مش عايزه مش عايزه. ليكا مش عايزه دواء. جايبه لعبه الدكتور وعماله تديني حقن ودواء بالعافيه. انت بتاخد دواء بالسرنجه زي ما انا بعمل فيها وجاي تديني ادي. اه خلاص وحش قوي دم وحش قوي. خلاص خلاص كفايه ادي يا ماما. ده كفايه وراني. لا كفايه دواء اخدت انا اخدت يعني. انت اديتيني. نعم دي حلوه ثاني. تعبانه. اه الحقوني عماله تديني ادويه بجد. خلاص كفايه ماشي شكرا. انا تعبانه عايزه انام بقى. تعبانه انا تعبت من الدواء. حاضر حاضر خلاص خلاص كده يا كوكي. خلاص كده ماشي كلو. خلاص بقى انا تعبت من الدواء. انت اديتيني دواء كتير قوي يا كوكي. كوكي كوكي انا تعبت من كتر الدواء يا كوكي. كده يا كوكي بتديني دواء كتير ليه كده؟ ليه الحقنة ده؟ انا تعبت بجد. لا دي ثانية بشرة هتديكي حقنة انت. تكتب ايه؟ لا سيبي لها لعبتها بس عشان هي ما تزعلش. وانا هجيب لك لعبتك يا بشرة ثانية. خلاص يا كوكي خدت الدواء كده انا؟ امشي بقى؟ امشي؟ هتعملي ايه تاني؟ هتعملي ايه تاني؟ اه مش قادرة طبعا. خلاص كفايه عماله تديني حقن. بصي كده خدي خدي. لا خدي حقن بشرة. خدي لبستي لبستي. لا تضيق. لا خد تديني حقن انا؟ لا شكرا يا حبيبتي. اديني لنفسك انت. خلاص كده يلا يلا. لسه صاحيين من النوم طبعا. عاملين ازاي وعاملين ايه؟ اديني انا حقن. بقى مش عارفه لابس. يلا حقن. انت ايه يا ماما؟